السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسار اليوم الهايكينج في قرية سعال في محافظة مسقط، وتستغرق تقريبا ساعة ونصف، والمسافة 5 كيلومترات. وشكرا جزيلا. السلام عليكم. Today's hiking is in Saal village. The duration is about 1 hour 30 minutes and the distance is 5 kilometers. Thank you. من داره محددين على يكون مسار سعال اللي هو منتهى بنهاية الوادي. نبدأ بالصعودة ومن ثم النزول تحت، لكن ممكن اليوم نغير بما انكم كفاءات يعني شوية اعرفها وعندها يعني خبرة في تسلق المشي الجبلي، فممكن نكسر قدام بعد الصعود ونصعد على اتجاه القمة الجبل. هذاك في مسار واحد سياحي اللي هو مال سايكلينج. ايوه، فهو ياخذ دوران ثعبانه او لولبي شويه طويل. ايوه، وكذا اطول. ايوه، فاتوقع نرجع عند الظلام، اتوقع راح ندخل. انا جايب توش احتياط سنينه، ويمكن تليفوناتكم بعد يساعدونكم. ايوه. يلا يلا شباب، عاشوا. حي بيعقوب. فين الشباب؟ تأخروا كأنهم جايين. هذه جولات عامر الحارثي. خلينا نتكلم شوية يا ابوي. يلا سام بسم الله، يلا قول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم تاريخ 25/5 في هايكينج اسمه هايك سعال. وشكرا جزيلا. امشي يا اخو. يلا كوتش عامر. جولات عامر. بسم الله الرحمن الرحيم. بتاريخ 25/5/21 بدينا مسار عليهم مترين. هذا هو الكابتن. This is our leader. حياك عمر، حياك. نحن وين يا كابتن؟ الحين نحن في مسار سعال، قرية سعال. قرية سعادة. نعم. شكرا. وقت استراحة. rest time. كامل لا تخرب. هذا أحمد. شكرا أحمد. هذه نقطة النهاية. This is the end point. شكرا جزيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بتاريخ 25/5/2021 كان اليوم مسار سعال في الكابتن خالد العنقودي ومجموعة من الشباب الهواة ما شاء الله عليهم، يعقوب، أحمد، وعنده سامي وعامر، وعندنا هنا كامل. واخوكم محدثكم جمعة شكيلي. الحمد لله كان المسار مسافته متفاوتة ما بين كل الأجهزة، ولكن مثبت عندنا على 7 كيلو 451 متر. إن شاء الله تعالى مسارات مستمرة لتهيئة دائما نقول احنا نصقل الجسم بالحركة الدائمة من موقع إلى آخر. انتظرونا إن شاء الله مسارات قادمة. تحياتنا لكم جميعا، ونشوفكم إن شاء الله في مسارات أخرى مع عامر الحارثي.